في حدا رح يفتح عينه عليك بالأصح، لأنه يعني أنت برج العقرب ما بتحب، أنت مش برج ناري، يعني طاقتك مش دائما لبرا بتظهر، دائما بتحب تكون كتوم، تخلي كل إشي في داخلك، تحل حساباتك في داخلك. ولكن في أشخاص حاليا، ممكن شخص أو ممكن حتى عدة أشخاص، عم تركز عليك أو فتحت عيونها عليك، أو في حدا حاليا عندك، ممكن معجبين حاليا عم يحاولوا إنهم يتقربوا منك يا برج العقرب. طب هاي كانت بالنسبة لكروت النصيحة. بالنسبة لطاقتك الحالية برج العقرب، عم تمر بفترة لأنك عم تفكر كتير، contemplation، عم تعيد بحسابات، عم تمر بفترة تشويش، عم تحس حالك مربوط، عم تحس حالك مربوط ومقيد بين اختيارين أو بين شيئين. في عندك شخصين أو في عندك شخص والعمل، عم تحس إنه أنت مربوط. ممكن العاطفة عندك صعب إنك توفقها مع العمل، أو في جهة بتأثر على الجهة الأخرى. العاطفة بتأثر على عملك، على جوانب حياتك الأخرى، وجوانب حياتك الأخرى والعمل بيأثر على الحياة العاطفية عندك يا برج العقرب. وأنت عم تمر حاليا بفترة تشويش، عم تحس إنك مسجون في سجن عقلي في داخل نفسك. ممكن يكون في عندك فكرة، أو يكون في عندك شيء، أو يكون في عندك أمنية أو اختيار، ولحد هلأ صعب عليك إنك تحققه، أو صعب عليك إنك تاخذ القرار. لسه عم تفكر وتعيد وتزيد بالتفكير، عم تحاول توفق بين شيئين. بالنسبة لطاقة الحبيب أو طاقة الشريك، عم شوف إنه في عندك ممكن يكون حبيب جديد، أو ممكن يكون إكس أو حبيب قديم. في شخص بحياتك حاليا بده يقدم لك عرض حب، أو في عنده عرض حب صغير بده يقدمه لإلك. الشخص اللي أنت عم تتعامل معه عم يدرس كتير عرض الحب اللي بده يقدمه لإلك. ممكن يكون أيضا في بينكم فرق بالسن، ممكن تكون أنت أكبر من هالشخص، أو ممكن تكون عقليا أنضج من هالشخص. الشخص اللي أنت عم تتعامل معه بيحب يركز على التفاصيل الصغيرة كتير، يعني هو عرض الحب تبعه، أو ممكن هالشخص بده يحكي معك، ولكن عم يدرس الكلمات أو عم يدرس الطريقة اللي بده يحكي فيها معك، لأنه مع إنه شخص، مع إنه في عنده عرض حب، إلا إنه في أيضا عندك أوراق ترابية وأوراق هوائية، يعني هالشخص بيحب يدرس الحديث قبل ما يحكي فيه، أو يفكر أو ينتقي كلماته قبل ما يفكر فيه، وأيضا بيحب يركز على التفاصيل الصغيرة. أنت أيضا يا برج العقرب بتركز على التفاصيل الصغيرة، ولا ما كنت رح تكون بهالمطرح، مطرح إنكم، إلا لو إنك بتعيد وتزيد overthinking، بتفكر كتير، بتحلل كتير برج العقرب، وتحليلك بيكون بينبع عن عاطفة أو بينبع عن مشاعرك الداخلية. فهالشخص ممكن أنت طاقتك أيضا أثرت على هالشخص، لأنه عم شوف هو في عنده شوي نوع من التخوف، إنه ما بده يحكي أي إشي حي الله، أو يكون عرض عفوي، أو يقترب منك ويحكي معك بطريقة عفوية جدا، لأنه بيحس إنه ممكن أنت تحكم عليه أيضا، لأنه في بينكم بالطاقة المشتركة بينكم Six of Wands، معناته في بينكم حدا أو طرف بيشوف العلاقة أو بيشوف التواصل اللي بينكم على إنه تنافسي شوي، أو بدك تطلع منتصر أنت من هالتواصل. وهو أيضا بده، عم شوفك أنت في وضعية energetically، يعني بطاقتك أنت بوضعية الهجوم، مع إنك ممكن تكون مش عم تاخذ أي قرارات حاليا، ولكن بطاقتك بعقليتك عم شوفك أنت اللي أكتر dominant أو أكتر متحكم بمسار هالعلاقة. وعم شوف الشخص الآخر عم يحاول فقط إنه يحمي أو إنه يصد أو إنه يحافظ على مركزه بالعلاقة معك. فعرض الحب اللي بده يقدمه لإلك أو حتى اعتراف أو بالحب عم يدرسوا هالشخص كتير منيح. بالنسبة لخطواتك في المستقبل برج العقرب، عم تمر بخيبة أمل، خيبة أمل عاطفية. عم تحس إنه في إشي أنت خسرته بعواطفك بمشاعرك. أنت حاليا كتير مشوش، ممكن تكون عم تحس أيضا إنك خسرت شخص. فبالمستقبل عم شوفك دفاعي أكتر، ولكن يعني كتير رح يكون وضعك بصراحة كتير متقلب، لأنه إذا بدك تشوف الأوراق اللي طلعت عندك بخطواتك بالمستقبل، عندك الرضا النفسي Nine of Cups، وعندك self defensiveness أو أنت عم تاخد موقف وبدك تحافظ على موقفك وباني سور حولك، أو يعني في عندك نقطة مش مستعد تتنازل عنها. وأيضا عندك خسارة عاطفية، وعندك إحساس بخيبة أمل من الوضع العاطفي. فرح تمر رح تمر بتغيرات أو بتقلبات بالمزاج بالمستقبل، رح تمر بتقلبات مزاج كتير عالية وكتير واطية. يعني من فترة رح تحس بالرضا العاطفي، رح تيجي عليك فترة رح تحس بالرضا العاطفي، وفجأة ممكن ينقلب الوضع، تحس بخسارة عاطفية أو تحس إنك غير راضي نفسيا، لأنه الورقتين هدول كتير مختلفات عن بعض. ممكن أيضا الإشي اللي واقف بطريق سعادتك العاطفية هو إنه أنت باني سور حولك، أو في أو كتير عنيد بإنك تثبت نقطتك. ما في ليونة برج العقرب، ما في عندك ليونة بالمستقبل. عم شوف إنه إذا في شريك أو إذا في حبيب بالمستقبل، أو إذا تقدم لإلك عروض حب، بدك تفكر إنه الإشي اللي ممكن ما ينجح هالعلاقة من طرفك أنت، إنه أنت كتير دفاعي أو كتير منغلق على حالك وما بتسمح لحدا بيفوت على حياتك أو على طاقتك. بالنسبة لخطوات الحبيب المستقبلية، الحبيب عم شوفه عم يفكر معك بصراحة هو نظرته إيجابية أكثر من نظرتك، يعني عم شوفه هو على الجانب الإيجابي أكثر. ممكن تكون عم تتعامل مع برج ناري، برج مائي، برج ترابي، إلى إنه في عنده تفاؤل أكثر بالعلاقة بينكم. الطرف أو الحبيب اللي عم تتعامل معه عم يطمح إلى stability أو بده ارتباط، بده التزام، بده العلاقة من إنه تكون casual إلى إنه يصير فيها نوع من الجدية، أو إذا العلاقة جدية بده يرتقي إلى خطوبة أو زواج للبعض منكم. ولكن هالكرت بيرمز إلى إنه هالشخص بالمستقبل عم يبحث إلى استمرارية، إلى ثبات، إلى إشي جدي. أيضا عنده the sun card، فمن ناحية التواصل عم شوف إنه هو صادق، رح يكون صادق معك، لأنه في نوع من ال innocence، في نوع من البراءة بهالكرت، وفي نوع من السعادة، ال optimism، التفاؤل بالوضع بينك وبينه. فهالشخص عنده التفاؤل بالوضع بينك وبينه. بيحس أيضا إنه هو على الجهة الروحانية مربوط فيك، مقيد فيك. وممكن أيضا هالشي عم يسبب له هو شوي توتر أو شوي قلق، لأنه بيحس إنه مربوط فيك. أيضا ممكن هالشخص يكون منجذب لإلك بطريقة جسدية كتير عالية، لأنه the devil card عندك هون. فهالشخص في عنده شغف أو عنده عشق تجاهك، أو بيفكر فيك وأنتو مش مع بعض. هالشخص بيفكر فيك كتير وبيحس إنه أنت دائما بعقله، فبيحس إنه مربوط فيك روحانيا، إلى إنه نظرته مش يعني ما عم شوفه إنه هو ممكن هو بيسبب له الوضع قلق، لأنه بده ينتهي معك بإشي، بإشي مستديم أو إشي ملموس. ممكن أيضا لأنه في بينكم الطاقة المشتركة بالمستقبل، The Empress card. The Empress بتحكي عن empathy، عن تعاطف مع الوضع، ففي بينكم تعاطف مشترك مع الوضع، بس ما في أي حركة سريعة بينكم أو أي خطوات مباشرة حاليا. عم شوف إنه أنتو وهو متحفظين أكتر على مشاعركم بالوقت الحالي. بس هو مبين إنه بيفكر فيك كتير، وهو اللي منجذب إليك بطريقة جسدية كتير عالية، وإنت عم تحس إنه مشغول بتفكيرك الداخلي. في كتير إشياء بتحس فيها حاليا، عم تحاول تراجعها، تفكر فيها. طيب بدنا نشوف بالمستقبل هل رح يصير في خطوات اقتراب بينكم؟ هل رح يفكر فيك هالشخص، يتواصل معك؟ طيب في عندك، في عندكم جدية بالعلاقة رح يكون، ولكن في عندكم أيضا أسرار بالعلاقة. في اعتراف رح يصير هون، لأنه عندك King of Swords، شخص صادق. هالشخص ال swords هي بدلة الحكي أو ال communication. فهالشخص أو الطاقة المشتركة بينكم في المستقبل فيها نوع من التواصل رح يصير، يعني في تواصل رح يصير، وأغلبية هالتواصل رح يكون في كشف عن الأسرار أو كشف عن الخفايا، لأنه the moon card بيحكي عن الوجه الآخر، الأشياء المخباية، المشاعر اللي ما انحكى فيها. فأغلبية التواصل اللي بينكم رح يكون عن كشف لمشاعر، سواء كان أنت أو سواء كان هو. أنت بتعرف وضعك فين من القراءة. ف التواصل اللي بينكم رح يكون في كشف عن الأسرار، ورح يؤدي إلى إنه أنتوا رح تنظروا إلى الوضع بطريقة جدية أكتر، أو التواصل بينكم، العلاقة بينكم بطريقة جدية أكتر، لأنه في تواصل، وأغلبية التواصل مثل ما حكيت لك رح يكون في اعتراف. فممكن هالشخص يعترف لك بأنه بده علاقة معك، أو ممكن أنت تعترف لهالشخص بشو الأشياء اللي أنت عم تحاول توفق بينها، أو ممكن أنت تحكي له، للبعض منكم، إنه في عندك طرف آخر، أو في عندك مسؤوليات أخرى، في عندك انشغالات أخرى، في تواصل صريح رح يصير بينكم في المستقبل عم شوف.